Donc, je vais continuer comme قلت غير مرة. Donc ici attention. Donc هاد لي lumières colorées هادو راه بينهم هاد الانقطاعات، هاد اللون الابيض راه انقطاع. دونك هذا حنا قلنا بان هاد الطيف، هاد الالوان كيكون، هاد الالوان ديال الضوء الابيض كيكونوا طيف مستمر، وهاد الطيف ماشي مستمر. هذا طيف نعم مستمر، انتقال من هاد اللون لهاد اللون دون انقطاع. اذا هذه كملاحظه غنتقلوا لا troisième ولا لو troisième paragraphe c'est la lumière monochromatique. Donc qu'est-ce que ça veut dire la lumière monochromatique? Donc كنا شفنا دونك خدنا on va reprendre la même expérience نفس التجربه. عندنا par exemple c'est pas هنا غنشونجيو حاجه وحده غير لا سورس. في الاول هنا si vous souvenez donc كان عندنا هنا une lampe incandescente qui émet de la lumière blanche. واحد المصباح متوهج كيعطينا الضوء ابيض. وشنو كنلاحظوا بان هنا كيعطيني مجموعه من الاضواء، ولا مجموعه من الاضواء، وكل ضوء عنده اللون ديالو خاص به. هادشي شنو التجربه. غناخدو التجربه ولكن غنحيدو هذا المصباح المتوهج ونعوضوه بواحد ان لازر. اللازر هذاك اللي كيكون الدلوعه اللي شفتو، هذاك اللازر هذاك هو هذا اللي غناخدوه، وغناخدو اللون ديالو احمر. اذا احمر، ونرسله مثلا الى هاد مثلا الى هاد الجهه الاماميه للموشور. اش كنلاحظ بان شمع هذا كيتسمى الشعاع الضوئي، لو غايون لومين. هادشي غنشوفوه في الدروس الجايه. هذا كيتسمى الشعاع الضوئي. فين غيوصل لنا اش كيوقع له؟ كيتهرس، ينكسر، ينحرف. ولكن اش كنلاحظوا اللون ما كيتبدلش. بحال في التجربه السابقه كان هنا لوميير بلونش عطاني مجموعه الالوان، هنا لاحظتي اللون احمر بقى كما هو. دونك العنوان دونك كوم سون نوم لانديك الضوء يحادي اللون. اذا نقول بان هذا الضوء، هذا الضوء الوارد، هذا الضوء ديال المنبع الضوئي الاولي هو ضوء احادي اللون، lumière rouge. Alors que في التجربه ديالنا ici je reviens ici، لاحظ معايا هنا عندي lumière blanche، هنا عندي plusieurs lumières. اش كنقولوا بان la lumière blanche c'est une lumière polychromatique. Ici non، ici هاد la lumière c'est une lumière monochromatique، لان اللون باش دخل الضوء هو باش خرج. بسيطه جدا. Donc toujours observation، on obtient une seule couleur rouge à l'écran. أكثر من هذا يقول نحصل على لون أحمر واحد على الشاشة، وأكثر من هذا on obtient une seule couleur rouge à l'écran et la même couleur. نفس اللون عاوتاني هو نفس اللون اللي قبل ما يدخل ولا يخترق المنشور. Donc la lumière rouge ne se disperse pas. Donc on a déjà vu que la lumière blanche se disperse avec le prisme. Ici الضوء الأحمر لا يتبدد يعني بالمنشور. On dit que la lumière c'est une lumière، on dit que la lumière rouge c'est une lumière monochromatique. ضوء أحادي الضوء. Une lumière monochromatique est une lumière qui ne se disperse pas quand il traverse un prisme. Donc c'est pareil. Donc ici j'en passe. Donc la lumière monochromatique, c'est ça. Maintenant qu'est-ce qu'on va faire؟ غناخدو نفس التجربة، لكن هنا شنو غندير؟ اولا قبل هنا ممكن يطرح je peux poser une question، je peux me poser une question. شنو هي؟ كنا شفنا فيما سبق، الى لاحظتوا معايا، الا كانت عندكم قوة الملاحظة واحد معايا هنا شنو درت في التجربه الاولى ديال لا ديسبيرسيون؟ خديت لا لوميير بلانش ياك،
خديت مصباح متوهج، مصباح يعني الضوء ديالو ابيض، حيدت المصباح ياك وجبت هاد اللازر. دابا انا نقول لك واحد السؤال، نقول لك واش يمكن لي نستعمل ضوء المصباح الابيض ونحصل على الشاشه مثلا واحد الضوء احادي اللون؟ دونك هذا هو السؤال. الجواب وي. لاحظ معايا، دابا غناخد مصباح متوهج ذو ضوءه ابيض، وانا بغيت نحصل على الشاشه ديالي ضوء احادي اللون. غادي ندير هادي سكون ابيل مصفات، هادي ان فلتر، سكون ابيل ان فلتر مصفات. نضع مصفاة بين المنبع ما بين المصباح المتوهج والمنشور، لانه الا ما كانش هذا المصفات هذا الضوء غادي يجي ينزل على المنشور غيبدو يعطيني مجموعه من الالوان. انا بغيت نحصل على اللوميير مونوكروماتيك. شنو كندير؟ كنجيب واحد المصفات، لاحظ هاد المصفات هادي عندها واحد اللون احمر بحال الغربال. هادي الا كانت مصفاه اللون ديالها احمر عرف بان اللون اللي غيخرج موراها احمر. الا كان ان فلتر فيغ راه هاد اللوميير اللي غيخرج هنا غيكون فيغ. دونك اللي جديد عندنا هنا لو فلتر. دونك شنو هو الدور ديال لو فلتر؟ دونك اول حاجه التعريف ديال الفلتر. كي سوفير ان فلتر، ما هي مصفات؟ Un filtre, c'est un film qui ne laisse passer que la lumière correspondant à sa couleur. كنلقاو ديما مصفات هي واحد يعني فيلم هذاك اللي كيكون واحد كيتسمى فوتوغرافي، داك واحد qui ne laisse passer que la lumière correspondante à sa couleur. هذا لا يسمح بمرور الا الضوء الموافق للون ديالو. نرجع جو فيان، هاد المصفات اللون ديالها احمر ايضا غيخلي اللون احمر بوحدو اللي غيندوز. الوان اخرى كلش فين مشات اختفت، لا كيمتصها. هذاك الضوء الابيض راه فيه مجموعه من الالوان. هذيك المصفات الضوء اللون ديالها احمر كتخليه يدوز غير اللون احمر، بينما الالوان الاخرى فين مشات كتمتصها. هاكا كنفسروها فيزيائيا، حنا كنقولوا بان المصفات امتصت تلك الالوان الباقيه. دونك لوrsque l'introduit le filtre، عندما نضع هذه المصفات الحمراء ابخي سورس، يعني خلف أو وراء المنبع الضوئي اللي هو المصباح المتوهج، l'écran nous apparaît à le rouge. دونك الشاشه تظهر لنا حمراء. également donc la lumière produite par un filtre، الضوء المنتج ولا المتكون بمصفات حمراء ne se disperse pas، لا يتبدد à travers un prisme، c'est une lumière monochromatique. دونك ici لاحظ معايا تجربه مزيانه. هنا هاد المصباح المتوهج هنا شوف معايا قبل المصفات هنا اللوميير كتكون بلانش، c'est une lumière polychromatique. من وراء هذا الفلتر المصفات اللوميير اللي كيكون هذا كيكون كله اللوميير monochromatique. Donc une lumière monochromatique ne se disperse pas, ne se décompose pas par un prisme. Ça c'est la même chose كتقول لنا الكلمه الجملانيه، كتقولوا ne se disperse pas، لا يتبدد، هي ne se décompose pas، لا يتفكك، c'est la même chose. Donc ici donc un filtre coloré laisse passer la lumière colorée correspond à sa propre couleur et absorbe les autres lumières. Donc قلنا بان مثلا هاد المصفات الملونه تسمع بمرور اللون الملون اللي كيوافق اللون ديالها لا سا بروبر شنو كولور. كيسكو سافي دير سا بروبر، ماذا نقصدو بلا بروبر كولور؟ المصفات كنا شفنا اللون ديالها احمر، هذاك اللون احمر، هاد المصفات اللون ديالها احمر، هذا كيتسمى اللون الاصلي ولا اللون الخاص ديالها ياك. وشنو كيوقع اللون الالوان الاخرى كتمتصهم ابسوربور، كتمتصهم. حنا غنشوفوا دابا غنشوفوا شنو كيوقع. يعني لاحظ معايا هنا كنصيفط مثلا بحال هنا كاين لوميير بلونش مثلا، نورمالمون لا لوميير بلونش فيه بزاف ديال لي كولور، هنا خدينا غير 3. لاحظ معايا خدينا
الاحمر هذا ضوء، وخدينا الاخضر والازرق ياك، وحطينا قدامهم واحد المصفات اللون ديال الاحمر. شنو قال لنا هنا في التعريف؟ قال لك ان فيتر كولوري ليسباسي لا لوميير كولوري كوريسبوندون سا بروبر كولور. شنو هو لا بروبر كولور ديال هذا الفلتر؟ اللون الخاص هو الاحمر، اذا لا يسمح بهم الا باللون الاحمر. هاد الالوان، هاد اللونان الخضر والازرق اش كيوقع لهم؟ سون ابسوربي سيغون ابسوربي، غيوقع لهم ضياط الامتصاص. نفس الشيء هنايا، مصفات اللون ديال الاخضر تسمح بمرور الضوء الاخضر، الباقي الالوان اللي بقاو كيمتصوهم تتمتصهم. نفس الطاهره هنايا. دونك une lumière monochromatique est une lumière qui ne se disperse pas quand il est simple. Donc je pense c'est clair. Donc ici شي شويه غادي نزيدو نتعمقو شي شويه. لا كولور ديكور